اخويا عارف، صاير كوميدي براسي وتحك خشمي بريشه، كافي الخاطر الله، استغفر الله. علي كمال قوم، اجي عمو نوري. لك انت عود تدرس بكلية الطب وباكر عقبه تصير دكتور، بس انت راسك يابس وغبي، يعني ذكائك صفر. عليك تعال تعال. علي كمال قوم اشو على حيلك، شلون تنام هنا؟ هذا مصدر رزقنا، اذا الزباين يجون يشوفونك هنا ايش راح يصير بيننا؟ قم. اخويا عارف، اسوأ تقليد العم نوري شفته بحياتي هو انت. عافية عليك اخويا. الله يساعدكم اخوان. مرحبا عمو نوري، مرحبا. هاي علي كمال نايم هنا؟ ترى طوختوها الشغلة ها. هسه محمود انت بلشت تقلد عمو نوري، اهنيك والله، الله ينطيك العقل. يلا ولي منا. علي كمال لا تلوص، قوم. ولك محمود اخويا كافي عاد وزودتوها. محمود صح تقليدك احسن من عارف، بس هم فاشل، ما تعبر علي هاي السوالف. ايش بي هذا سكران؟ يا ريت لو سكران عمو نوري، على الاقل كنا نرش عليه مي ويقعد، بس هذا حالته اصعب من هيك بهواي. قوم على حيلك شو يلا. ولي الراسي. علي كمال. ايه بزعت ترى ها. علي كمال. عمو نوري هذا انت؟ وانا عبالي الجماعه يتشاقون وياي، اعتذر عمو نوري، سامحني عمو. انا مو قلت لك ما تنام هنا؟ لك بابا هذا باب رزقها، شلون؟ لا تنام هنا، اجى نفر من برا شافك هنا شو يقول؟ ايه حقك عمو نوري، فدوى اروح لك لا تعصب علي. البارحه بالليل اني ونارين تعاركنا. يقول تشلقت من مرتي وانجبرت جيت هنا، وفضها لا تلف وتدور. لك شنو من رجال هذا والله، ياكل كتله من مرته ويجيباته هنا. ايه لا شنو هالحكي هذا؟ عمو نوري البارحه بالليل نارين فورت اعصابي واني اجيت هنا حتى ما اقتل نارين. يعني على مود ما تتشلق من نارين اجيت تنام هنا؟ بالضبط هيك عمو نوري، اني انسان متحضر، اني ضد العنف للنساء، يعني اخاف فد يوم نارين تموت بيدي. نارين تموت بيدك انت؟ ايه عمو نوري والله فورت اعصابي، ضربتها ولزقتها بالحائط، وكل ما ترجع النوب اضربها والزقها بالحائط، وتجي تتوسل بي تقول عفية رجلي سامحني لا تضربني بعد، عفية رجلي كافي. بس اني اعصابي فورت خلاص، طفرت روحي والله اضربها واموتها. علي كمال؟ ايه مرتي. نارين انت شو وقت جيتي؟ هستوك تقول اني رامبو راح اسوي بيها هيك وهيك. وين مو على اساس تخاف تموت بيدك؟ لك غبي انت ليش ما تخلي فلوسك كلها؟ ما تحسب حساب احنا نريد ناكل، ليش ما خليت فلوس؟ لا تعصبين نارين، واني هسه كنت احكي لعمو نوري، قلت له اسمح لي اروح انطي فلوس النارين، مو عمو نوري؟ ولي منا غبي، اني سمعت ايش قلت؟ قلت اقتل نارين، اي شلون تقتلني شوفني اشو؟ عمو نوري مو اني كنت اتشاقه، هاي صدقت، باي كنت اتشاقه. علي كمال انا راح اقتلك رجلي. نارين لا فدوى اروح لك. اموتك اني. اوقفي. اشو تعال؟ مو هيك. تقتلني مو تقتلني؟ هيا نارين كافي وين كافي. اللي تقتلني وينه؟ يلا اوقفي. كافي بابا كافي. سبع يطلع دم، سبع يطلع دم. كافي يا معوده كافي كافي.